واش نقول لك، كل عام كل عام نزيدوا في المستوى. اكيد ما كاش عامل متكامل، كل عمل فيه نقائص، que ce soit في الاخراج ولا في التمثيل ولا في اختيار الممثلين ولا في السيناريو اكيد. mais واش نقولوا، هذا العام كانت شوية la concurrence، y avait plusieurs feuilletons، واحد اربعة ولا خمسة les feuilletons، سلسلات متنوعه. donc نقدروا نقولوا بلي à partir من هذا رمضان ان شاء الله راح تولي bonne concurrence. ان شاء الله العام الجاي نتمناو يكونوا اعمال واحدة اخرى و beaucoup plus تكون la génération، l'ancienne génération et la nouvelle génération، يكون الاحتكاك اكثر، هذا يتعلم من هذا وهذا يعلم هذا.